بسم الله، اللهم صل على النبي. النهارده هنتكلم عن الاستغفار. كلنا طبعا ذنوب وكلنا محتاجين ربنا. الاستغفار مش بس توبة ومغفرة من الله، الاستغفار خيرات للدنيا كلها والآخرة. يعني بالاستغفار هتترزق بالمال، بالاستغفار هتتجوز، بالاستغفار هتخلف، بالاستغفار هتحل مشاكلك، بالاستغفار هتيجي راحة البال، بالاستغفار هتيجي البركة والصحة، ويدفع ربنا عنا البلاء يا رب. بالاستغفار في الجنة كمان في الآخرة. ربنا سبحانه وتعالى أمرنا بالاستغفار عشان عارف إن إحنا الإنسان كله أخطاء، وقال يا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم. يعني استغفر ربنا، ربنا هيتوب علينا وهيزيدنا كمان قوة إلى قوتنا. بس طبعا مش البني آدم بقى يعمل الذنوب بمزاجه ويعمل اللي هو عايزه وبعدين يقول استغفر ربنا، لا، انت كده بتعصي ربنا جهر. لازم الإنسان يكون بيعمل الحاجة غصب عنه. وبعدين سبحان الله كمان قال لنا ربنا سبحانه وتعالى واستغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. يعني كمان غير رزق السماء وغير المية والتوبة والحاجات دي همددنا كمان بأموال. اللي عايز فلوس ربنا هيرزقه بيها، واللي عايز بنين، وكمان في جنات وفي أنهار في الآخرة كمان. فنستغفر ربنا ونقول استغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. استغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. دي صيغة من ضمن صيغ الاستغفار. الاستغفار بقى ليه فوائد كتيرة جدا. أول حاجة الرزق، البركة. تاني حاجة راحة البال والهدوء، ويرزقنا بالأموال ويرزقنا بالأولاد.